عطر السنارة. اليوم إن شاء الله صبايا راح أشتغل معكم أفرول صيفي للبيبي بيلبس من عمر 6 أشهر إلى سنة، وطبعا حسب حجم الطفل اللي عندك. بالنسبة للمقاسات اللي اشتغلت عليها راح تلاقيها ضمن الفيديو، أعطيتك إياها أول بأول أثناء الشغل. الخيط اللي اشتغلت فيه هو خيط جازل بيبي كوتون، وخيطي فيه نسبة قطن 60%، أكريليك 40%. بيرشح لك أرقام للإبر أشتغل فيها الثلاثة والأربعة. أنا اشتغلت ريب الشورت بالثلاثة وكملت جسم القطعة بالثلاثة ونص. استهلك معي بكرتين، البكرة 50 جرام، وزاد معي هالشوي. هلا بالنسبة للشغل كان بالبداية على المفتوح، بعدين جمعت القطع صار على الدائري، رجعت بعد حددت بشوي، رجعت فصلت القطع وصار شغلي على المفتوح. الشغل اللي اشتغلته طبعا كله جورسيه ما عدا شكل الايس كريم اللي اشتغلته. القسم السفلي للايس كريم كان من نفس الخيط لكن بغير نقشة، وهي حبة الرز الطويل. ممكن انك تحطي يعني حتى غير لون، ممكن تسويها جاكار كليات، يعني مثل ما قلت لك برجع لذوقك الشخصي. البنبونات كانت من بواقي خيوط عندي، حاولت قدر الامكان اني الاقي خيوط تلبق لخيطي، وركبت الازرار، وكانت الخياطه عندي فقط من القسم السفلي بهي المنطقه. هذا كل شيء عن تفصيلات ممكن اعطيك اياها للأفرول. الشرح العملي راح نباشر فيه. بتمنى منك قبل ما نباشر الاشتراك في القناة إذا ما انك مشتركة، لايك وتعليقاتكم الحلوة كتير عم تسعدني. نبلش على بركة الله. نقول بسم الله صبايا ونبدأ. حطيت على إبري 54 قطة وراح أبلش الشغل، وأنا هلا بسطر القفا وراح أشتغل ريب مطلع، قطبتين أماميات قطبتين خلفيات كل السطر، وأعيد هذا الشغل لحتى أحصل على العرض اللي بدي إياه للريب. اشتغلت صبايا 10 أسطر، وهلا صرت أنا برقم 11 وبدي أعمل التزايد بعد الريب. هلا بدي أنبهك على شغلة، إذا كنت عم تشتغلي هلا مثل هيك خيوط قطن، فأي تزايد أو تناقص بتشتغليه فالخيط بيعطي أثر. يعني ما هو مثل خيوط الأكريليك أو مثلا الموهير أو الخيوط اللي فيها نسبة من الصوف، الوبرة فيها ممكن إني تغطي على الشغل. لذلك انتبهي بسطر التزايد بأي تناقص تشتغلي، شدي إيدك بحيث إني قدر الإمكان ترتبي الشغل. هلا أنا وين؟ مثل ما قلت لك بسطر القفا، وعندي أول 5 قطب راح أشتغلهم وعم بشتغل ريب. فعندي 2 3 4 5، وبالسادسة بشتغل التزايد. وإذا عندك طريقة مفضلة ممكن إنك تشتغليها، وأنا طريقتي بالشغل بعد الريب فبنزل على السطر اللي تحت، باخد قطبة وبرجع بشتغل قطبة تانية، صار عندي تزايد. بكمل هلأ بنات كل السطر بهي الطريقة: 2 3 4 5. هلا صدفني خلفية فبنزل لتحت وبشتغل وبرجع على القطبة الرئيسية. رح أكمل السطر ونجي على دور القفا. اشتغلت صبايا دور التزايد، وهلا صرت على دور الوجه. وهلا أول شغلة بدي أبدل النمر وأطلع على 3.5. أنا كنت عم بشتغل ب3، رح أطلع على 3.5 وأبدأ أشتغل سادة جورسي. رح أشتغل منطقة حردة اللي بعد اللاستيك مباشرة. هالمنطقة شوفي بالنسبة للشغل بالبناطرين والشورتات، هلا بالنسبة لطريقة أو شكل الحردة بالنسبة لإلي وحدة، يعني بنفس الشكل النهائي لإلها، لكن ما هي أرقام ثابتة. يعني ممكن إنك تلاقيني عم بشتغل غير قطعة وأرقام الحردة مختلفة. تمام. لذلك أنا هلا راح أشتغل معك سطر بسطر بهالقطعة اللي أنا عم بشتغل، تبعا لخيطي، تبعا لإبري، تبعا للشكل الخارجي اللي أنا طالبته بهالأفرول. نبلش هلا. أنا عندي بعد سطر بأول سطر من أسطر السادة تزايد ما في عندي، أنا اشتغلت التزايد في آخر سطر مريت. فعندي هلا بنات كل السطر قطب أمامي. تمام. راح أشتغل سطر الوجه أمامي، أرجع سطر القفا خلفي، تزايد ما في، نجي على السطر اللي بعده ونبدأ بالتزايد. اشتغلت صبايا سطرين، دور أمامي دور خلفي، وهلا صرت بالدور الأمامي وعندي تزايد. ممكن تستخدمي أي طريقة أنت بتفضليها بأشكال التزايد. هون عندي راح أبلش بالتزايد بقطبة واحدة. من وين راح أخذها؟ راح أخذها من القطبة اللي تحت
اسحب خيط واعلق. تمام. وراح اشتغل واوصل لنهاية السطر بنات. طبعا هي القطبة اللي زدتها راح اشتغلها، راح اوصل لنهاية السطر واعمل تزايد كمان على دور الوجه. خلصت السطر صبايا، وهلا اجي دور التزايد راح انزل على السطر اللي قبله واخد خيط. طبعا عم بشتغل بالمخرز واعلق خيط. تمام. هيك صار عندي قطبة. عطية مداها نحن عنا شكل منحني، بدنا نرسمه صح بحيث ما يكون شادد. هلا عندي انا شغل دور القفا. هلا انا على سطر الوجه راح اشتغل سطر بدون زيادة وارجع دور القفا. هالشغل بدي اكرره 3 مرات، يعني بدي اكتب لك لحتى يعني توصلك الفكرة انا شو عم بشتغل. اشتغلت الريب، هذا هو. تمام. هذا الريب. بعده سطر الامامي، وجه الامامي بدون زيادة. وهذا انا هلا عم بشرح لك الاسطر الفردية، يعني اسطر الوجه. رجعت دور القفا، طبعا كمان ما عندي زيادة. جيت على السطر اللي بعده واللي هو السطر الثالث. تمام. وكان فيه زيادة، والزيادة هي قطبة واحدة، واحدة من هون وواحدة من هون. تمام. جيت على السطر الخامس، طبعا اشتغلت دور القفا. جيت على السطر الخامس بنات وكان بدون زيادة. تمام. رجعت السطر السادس، صرت بالسابع. صار هذا السطر هون أرقام الأسطر بنات، دول أرقام الأسطر. صرت بالسطر السابع راح أعمل زيادة، والزيادة عندي إياها هون 1. راح أرجع دور القفا وأرجع على دور الوجه بدون زيادة، يعني صرت بالسطر رقم 9 بدون زيادة. تمام. برجع دور القفا طبعا، بصير بعدين على سطر رقم 11 وعندي فيه زيادة. قديش الزيادة؟ 1. تمام. هدول القصر بدي اشتغلهم وبرجع لي. تمام. يعني الزيادة الأخيرة 1 ما بشتغل بعدها بدون زيادة، لا، بشتغل الزيادة اللي لثالث مرة 1 وراح أرجع لي إن شاء الله. خلصت الزيادة للمرة الثالثة صبايا، وهلأ صرت على دور الوجه. طبعا أنا هون كان مثل ما قلت لك عم بعمل فارق بين الزيادة والزيادة، سطر أمامي سطر خلفي، لكن هلأ أنا خلصت السطر الخلفي مباشرة بعد الزيادة وراح أعمل الزيادة اللي بعد الزيادة. هون راح تكون قطتين، يعني ما في فارق بالأسطر. بنزل كمان على القطبة اللي تحت بنات، وباخد خيط. وهلأ خيطي ورا ابرتي وبعمل قطبة تاني. تمام. برجع وهي بعلق وببلش شغل، وبريح القطب هدول لاني مثل ما قلت لك في عندي منحنى بدي اياه ياخد راحته، ما بدي يزم. هلا عندي هي اول قطبة بشتغلها وبريحها بالشغل، بريحها بنات، يعني لا تشدي عليها الخيط. الثانية خليها تاخد راحتها شايفة، والثالثة بلش معي الشغل. راح اخلص السطر ونيجي على دور باخر السطر يعني، ونرجع نعمل تزايد كمان قطبتين. خلصت السطر بدي اعمل كمان زيادة 2 مثل ما عملت ببداية السطر. باخد قطبين وهي التانية وبعلم. صار عندي
وحدة، تنتين. هلا بشتغل سطر القفا. تمام. وكمان بريح القطبة هاي الأولى، بشتغلها وبريحها بحيث تاخد هيك مداها، وبعدين أرجع أشتغل بنات سطر أمامي، سطر خلفي بدون تزايد، وأرجع معكم على الزيادة الأخيرة. هلا صرت بالزيادة الأخيرة صبايا، وبنزل كمان بنفس الطريقة بشتغل. هاي وحدة، اثنين، هالمرة بدي ثلاثة، كمان باخد قطعة، صار عندي واحد اثنين، وهي الثالثة. برجع وبعلق وبباشر شغل نفس الطريقة لنهاية السطر. كمان بدي أرجع أعمل تزايد. صرنا بآخر السطر، نشتغل آخر زيادة واللي هي الثلاثة. هي واحد، اثنين، ثلاثة. تمام. هلا رح اشتغل سطر القفا بنات، ونبدأ بجمع القطع. وبدي يعني اكمل لك كتابة انا شو اشتغلت، لحتى لربما انك بدك تشتغلي بنفس طريقة الحركة. على كل حطي الحركة بالارقام اللي بتريديها، ممكن تتدرجي واحد واحد، اثنين اثنين، ثلاثة ثلاثة، تمام، حسب العرض اللي بدك اياه. يعني هي المنطقة نحن عم نعرض فيها الابر. طيب هلا هون انا اشتغلت اخر شيء الزيادة واحد، بعد السطر هون رقم 11. طبعا اشتغلت سطر القفا برقم 13، كان عندي زيادة واللي هي 2 من كل طرف. تمام. اشتغلت 14 السطر ال15، ما كان في عندي تزايد. بالسطر ال17 كمان اشتغلت طبعا دور القفا. السطر ال17 كان عندي الزيادة والرقمة 3. تمام. وهيك أنا عمليا زدت واحد واحد واحد، اثنين، 3. تمام بنات. هون كان عندي فرق فقط في بين آخر زيادة بالواحد وأول زيادة 2، ما كان في أسطر فراغ بيناتهم. هلا أنا رح أشتغل سطر القفا، ونبدأ بجمع القطع لحتى نشتغل البدن. خلصت صبايا سطر القفا، وأنا هلا جاهزة لأني أبدأ بمرحلة البدن. جاهزة أنا قطعة ثانية للرجل الثانية بنفس الأعداد، بنفس المسافة، نفس الزيادة، وفقط بدي أجمع القطع. ليش بدي يبلش عندي الشغل الدائري. هلا عندي فقط عملية تحويل الإبر من هون لهون. طبعا بدي أشتغل قطب أمامية، وأحول على الإبر الدائرية، وأسكر الشغل وأطلع سادة. كل شغلي بالسادة. تمام. فهلا راح أشتغل قطب أمامية. تمام. لبين ما أخلص هالقطعة ونيجي على جمع القطعة الثانية. خلصت صبايا، هي أول قطعة، وإجا دور القطعة الثانية. عندي هون شوفي هذا الخيط اللي قصيته. طبعا أنا هذا الطرف خيطه قصيته لأني خلص ما بقى يلزم بي الشغل مع الخيط الأساسي. فقط على الأقل أول قطبة اشتغلي، يعني زيادة متانة للشغل. نحن رح نربط نخفي بنهاية الشغل ونخيط، لكن يعني لزيادة المتانة أول قطبة خدي الخيطين مع بعض. وهلا اتركي الخيط القصير ورجعي على خيط الشغل. تمام. راح أكمل نقل القطعة الثانية وأسكر الشغل. خلصت صبايا القطعة الثانية، وهلا اجى دور اني اسكر الشغل. بدي اسكره واشتغل بالدائري، يعني شغلي مثل ما نبلش بالدائري يعني من السطر الاول. بدي انتبه اني ما يكون عندي قطعة لافة الى اخره، مثلا قطعة عملتها على الوجه، قطعة عملتها على القفا، لحتى ما تضطري انك تفك. هلا انا شوفي قطعي اثنيناتهم على وجه واحد. تمام. هم بسكر الشغل على وجه الشغل وراح ابلش. هلا قبل ما احط العلامة هون، طبعا انا هون لازم احط بداية للسطر لحتى كل ما لفت اعرف حالي وين باشر عندي السطر تحت. بس كيف نقفل نحن ببداية السطر هون بنات؟ ناخد قطبة ونقلب قطبة على قطبة. انا هون بدي اقلب قطبة على قطبة لحتى كمان متانة شغل فقط في هذا السطر.
فأنا سحبت، شوفي من القطبة اللي تحت من هون، هاي من لفة سحبت وأخذت قطبة، وهلأ بدي أسكر. تمام، هاي اشتغلتها. رح أرجع وأحط علامة لبداية الشغل. هلأ لأني اشتغلتها برجعها وبلش عندي السطر. شغلي صبايا كله سادة، لا ضل عندي لا تزايد ولا تناقص. بدي أشتغل جورسي، يعني قطب أمامية، لأني عم بشتغل دائري. تمام، راح أقطع مسافة وارجع لكم. قطعت مسافة صبايا بعد ما جمعت القطع، وراح أعطيك القياسات اللي اشتغلتها. أنا وصلت هون على 9.5 تماما. طيب هلا أنا حطيت هون علامات بحيث أميز الصدر من الظهر، وعندي علامة بداية السطر موجودة ومخالفة بالألوان لحتى أميزها. فعندي صدفتها بالظهر، وهون عندي منطقة الصدر، وأنا بالوسط تماما. كل قسم هون هلا إذا من العلامة للعلامة، هذا القسم 39 قطبة، من هون لهون 39، من هون لهون 39، وهون هذا القسم فيه 40 قطبة، يعني بزيادة قطبة واحدة. هاي القطبة بدي بلش شغلي فيها. هون أنا رح أحرك القطعة، بما إني عم بشتغل جورسي، رح أحركها وأشتغل عليها شكل آيس كريم. بتحبي تشتغلي قطعة منفصلة وتخيطيها، بتحبي تشتغلي إنك تدخلي اللون مباشر بالشغل وتشتغلي مثل ما بتحبي. أنا رح أشتغل بنفس اللون، لكن رح اشتغله بنقشة حبة الرز. عندي الشكل اللي بدي اشتغله هو شكل الايس كريم، او هذا الشكل المخروطي او الكورنيه تبعت البوظة. فرح ابلش من هون. الشغل عندي بدي ابلش بقطبة وحدة، وهون كله عندي حبة الرز. حبة الرز مثل ما بنعرفها هي بتعكس على السطرين، يعني تشتغلي سطر مثلا اماميه، السطر اللي بعده خلفيه، وهذا الشيء بنطبق على المستقيم، على الابر المستقيمه والدائريه. انا راح اشتغل حبة الرز الطويلة بحيث ان كل سطرين اني اعكس القطبة، بحيث ان اذا عم بشتغل هذا السطر خلفية، فالسطر اللي بعده كمان راح تكون خلفية، السطر اللي بعده بقلب وبسويها امامية. في هل انا بدي اكبر الشكل طبعا بدون تزايد بالاعداد، راح اتزايد باعداد حبة الرز فقط، اني اخذ من الجورسيل على الجوانب. فهلا اول سطر عندي قطبة، بالسطر الثاني راح يكون قطب كمان، الثالث راح يصيروا 3 قطب على اليمين وعلى اليسار، ازيد للشكل المخروطي. اللي بعده كمان راح يضلوا 3، اللي بعده 5، وهكذا لحتى اوصل للقياس اللي بدي اياه. تمام، راح ابلش معكم مباشرة هلا بالشغل. وعندي هون مثل ما قلت لك 39 وهون 40، في عندي قطبة هي اللي بدي ابلش فيها الشغل، وراح اشتغلها قطبة خلفية. تمام، هون هي. هلا بكمل الشغل صبايا، وبعمل سطر تاني كمان بعملها القطبة هاي خلفية. تمام، راح اشتغل هالسطرين وارجع لكم. وصلت صبايا عند القطبة اللي اشتغلتها خلفية، هاي هي القطبة اللي قبلها. طبعا انا اشتغلت سطرين. تمام، هلا القطبة اللي قبلها هلا هون هاي بدي اشتغلها خلفية. تمام، وهي راح اقلبها واساويها امامية. اللي جنبها خلفية، واكمل السطر امامي. والسطر اللي بعده مثل ما اشتغلت هلا، اللي بعده باخذ اللي قبل واللي بعد بقلبهم مساويهم خلفيات، وهدول عكس ما بشوفهم. الخلفية بساوية أمامية، والأمامية بساوية خلفية. تمام، سطر ايه سطر لا، سطر ايه سطر لا، لحد ما أوصل للشكل اللي أنا راسمه. تمام، بخلص إن شاء الله وبرجع لكم. قطعت مسافة صبايا بالشغل، نشوف قديش وصلنا. 17.5 تماما. هلا بتبلش عندي الحداد. ما راح افصل القطع مبدئيا، راح اعمل كنار بالقطبة المرنة على داير ما يدور الحردة. وبالنسبة لهون عند حبة الرز كمان بدي اوقف الشغل فيها، يعني بدي ارجع على شغل القطبة الامامية. تمام، هلا هون عندي مكان الحردة، راح اعمل هاي طبعا انا هون حاطة علامات من بداية الشغل، فاصلة منطقة الصدر عن الظهر، فهون عندي منطقة الفصل. بالنسبة لهالعلامة قبلها راح يكون في 7 قطب
بالقطبة المرنة، بعدها راح يكون 7 قطب بالقطبة المرنة. طيب شلون نشتغل القطبة المرنة لما نكون عم نشتغل بالإبر المستقيمة؟ كل سطر يا إما أمامية، دائما تشتغلي سطر الوجه الأمامي والخلفي، أو خلفية بالوجه الأمامي والخلفي، بيطلع معك بالقطبة المرنة. أما في الدائري لما بنشتغل فعندي سطر لازم أشتغله أمامي، سطر لازم أشتغله خلفي. ليش؟ لأن بنشتغل نحن دائما بعكس ما بنشتغل بالسطر الخلفي. طيب هلا إذا بدي أبلش، أنا بدي أشتغل هالسبع قطب خلفيات، وهون خلفيات بعد العلامة كمان. طيب 7 القطب للكنار، وعندي قطبتين راح اشتغل فيهم التناقص. ماشي، بنبلش. طبعا انا هون بادئة بسطر جديد صبايا، عندي العلامة الصفراء هي بداية السطر، اشتغلت وصلت لعند اول حردة. هاي الحردة هي هذا الظهر. ف بالنسبة لإلي على يساري راح يكون اتجاه التناقص باتجاه الحردة. عندي أول قطبة بسحبها، ثاني قطبة بسحبها، بقلبن يعني بغير اتجاهاتهم، برجعن على ابرتي بهالشكل، بشتغلن من اللفة الخلفية ساوية التناقص. هلا عندي هدول القطب السبعة، برفع خيطي وببلش اشتغل قطب خلفية. هي 2 3 4 5 6 7. بنقول علامتي كمان عندي 7 هون بالصدر. هاي 1 2 3 4 5 6 7. تمام تمام. هلا عندي التناقص هون، التناقص راح يروح معي على جهة اليمين، فراح اخد قطبتين مع بعض من اللفة الامامية. هي وحدة، هي 2. ماشي، بكمل قطب امامية. هلا هون شوفي عندي حبة الرز، وقفت الشغل فيها، راح اشتغل قطب امامية. هعد 2 4 6 7، لسه عندي قطبتين هشتغلهم. هي وحدة وهي 2. هلا هون التناقص بدي يروح معي على جهة الحردة، راح اقلب القطبتين واخذه من اللفة الخلفية. تمام، هون عندي هدول 7 قطب، برفع خيطي وبشتغل 1 2، وهي السابعة. بنقل العلامة وبشتغل كمان 7، هي 6 وهي 7. هلا هون عندي تناقص ورايح على جهة اليمين باتجاه الحردة، خطوتين من اللفة الأمامية. راح أكمل السطر بنات. هلا شوفي هون خلص معي السطر. هلا السطر اللي بعده راح أوصل معكم كمان لعند الحردة لنشوف شو راح يتغير معنا بالنسبة للتناقص. بالنسبة للقطبة المرنة اشتغل معكم كمان هذا السطر. قربت أصل هلا بنات لعند التناقص، هذا هو. طيب التناقص شو بعمل فيه؟ خلاص عندي سطر بتناقص، سطر ما بتناقص. ليش؟ لأني عم بشتغل دائري. تمام، فبشتغل مكان التناقص. عندي هون محل القطبة المرنة. هلا بشتغل أمامية، يعني السطر الماضي اشتغلته خلفية، هلا بشتغله أمامية. لحتى يظهر معي شكل المريض. تمام، نفس الشي بالطرف الثاني. هذا الشغل بده يكمل معي لعند العلامة الصفراء بداية الشغل. إذا سطر بشتغل خلفي يعني فقط بمكان الحردة، سطر أمامي لحتى تطلع معي المرنة. وبالنسبة للتناقص بنات، هلا هون مكان التناقص سطر بعمل تناقصات مثل ما شرحت قبل شوي، وسطر بشتغل بدون تناقصات. راح أكمل هذا الشغل بنات حوالي يعني إما 3 أسطر بالمرنة أو 4، وبعدين أفصل القطعتين عن بعض. بده يصير شغلنا أمامي خلفي يعني على الوجهين. برجع لكم إن شاء الله بمرحلة الفصل. صبايا 4 أسطر من المرنة مثل ما انك شايفة، وهلأ بدي أبلش أفصل الشغل. تمام، بتحبي كملي بالصدر، بتحبي بالظهر
براحة، بلش بالصدر أخلصه بعدين أرجع للظهر وأكمل. طيب بالنسبة للمسافة اللي بدك أشتغلها يعني حسب أنت الحردة اللي بدك إياها كطول يعني. لكن هلا مبدئيا أنا رح أشتغل من 7 ل8 سنتي لسه، لأني عندي كمان بالمرنة لازم أشتغل، فأنا على قياس عم بشتغل. مبدئيا هلا أنا رح أشيل علامتي وأبدأ بفصل الشغل. الإبري هدول رح أتركهم وأبدأ بأشتغل على إبر تانية. طبعا هون شوفي تحت القبط ما في حردة، أنا مجرد عم بحرد هون لحالة الحردة راح تفرق. تمام. راح اشتغل شد الخيط هيك شوي بهالمنطقة هاي، وعندي هون انا قطط خلفية. هلا بنزل خيطي وعندي حردة وبشتغل بكمل بنات. وصلت عند الحردة، هلا عندي هي بقلبها هي بقلبها وبشتغله من اللفة الخلفية، وعندي القطبة المرنة بقلب خيطي وبشتغلها خلفي. لوين بدي اوصل؟ لعند العلامة. تمام. وهي علامتي هون. بدي اعكس القطبة بنات حتى آه، احصل على حافة مرتبة. تمام. فراح اشتغلها امامية. راح يصدفني هلا انا لاني بسطر اللي كان فيه القطبة المرنة بالخلفية، فكل القطبة المرنة راح اشتغلها بالخلفية. لو انه صادفني مثلا بالامامية فكلها كان راح اشتغل بالامامية. تمام. صادفني بالخلفية. طيب معناها اخر قطبة راح اشتغلها اخالف واشتغلها امامية لحتى احصل على حافة مرتبة. علامتي ما ضل الا شغل بشيلها، وهلا بقلب شغلي، وهدول الابر كمان ما ضل لهم شغل، وافصل الشغل وراح اشتغل. هي اول وحدة. بما انه اشتغلتها امامية على الوجه الامامي، فهلا عندي اياها خلفية بسحبها وبكمل شغلي كله خلفي. رح اكمل شغلي هيك بنات. هلا صار شغلي على المفتوح، يعني عندي وجه امامي وجه خلفي. بشتغل بالامامي قطب امامية وبالخلفي قطب خلفية، والمرنة بشتغلها بالقطبة الخلفية ما عدا آخر قطبة بخالف بساوية أمامية، وهون آخر قطبة بخالف بساوية أمامية. وهذا هو شغلي لحد ما أوصل قبل مسافة يعني عند الرقبة، لأني لسه كمان بدي أشتغل عند الرقبة بنات. هون رح أشتغل لسه كمان بالمرينة. تقريبا هاي المسافة يمكن رح تاخد من معي أعتقد 7 سنتي. على كل أنا بس وصلت إن شاء الله بعطيكم القياسات اللي عم بشتغل عليها، وإذا الطفل قدامك بيكون أفضل إنك تقيسي عليه. بخلص وبرجع لك. اشتغلت مسافة صبايا وراح أعطيك القياسات اللي اشتغلت عليها وصلت لها. بالنسبة لهون يعني ما خلصت ال8، 7 ونص تقريبا. تمام. هلا وصلت لمرحلة هون أنا خلاص بدي أسكر الصدر، فبدي أشتغل بالقطبة المرنة. شو عم بشتغل؟ قطبة خلفية. إذا كنت عم تشتغلي بالأمامية بتشتغلي أمامية. هون عندي أنا في الاختصار كمان بدي أشتغل يعني اختصار عند الريب. وإذا بدك تصغري هالمنطقة يعني تقللي أعدادها كمان فيك تختصري أكثر من مرة، لكن أنا رح أختصر بنفس المنطقة اللي كنت عم بختصر فيها بس بهالسطر بنات. شايفين هون اشتغلت آه هون اشتغلت 6. أنا كان عندي 7، ما هيك 2 4 6 وهي السبعة. رح أشتغل 2 مرات فقط بهذا المكان، هذا مكان الحردة فقط. وصلت عند الريب الثاني أو الحردة الثانية كمان رح أخذ 2 من عند الصدر وحدة ومن الريب وحدة وأجمعهم وأكمل شغلي. وآخر قطبة بقلبها واشتغل أمامية. تمام. وهلا برجع بكمل قطب خلفية اللي بدي اشتغله سطرين لحتى ابلش افتح عروة، وحدة من هون وحدة من هون. برجع لكم وقت شغل العراض.
اشتغلت صبايا 3 أسطر بالقطبة المرنة، وهلا اجى دور العراوي. كان فيني اشتغل العراوي على دور الوجه، لكن شكل القطبة المرنة بده يتغير. لا، انا رح اشتغل على القفا لحتى يعني تصير العروة بهالادوار اللي بين المسننات. تمام. هون رح اخصص 10 قطب للمرد. طبعا المرد هو جاي من الظهر، لكن رح اخصص له 10 قطب. رح ابدأ معناها بالوسط افتح العقد. هون عندي 2 3 4 5. تمام. معناتها هلا لازم افتح العروة. هاي 3 5. كيف عم بشتغل انا قطبة خلفية، وانا القطبة الخلفية خيطي لازم يكون فوق. معناها لازم الف لفة وارجع خيطي لفوق. هلا باخد قطبتين مع بعض، وهيك انا اختصرت. تمام. بنفس الوقت عملت لفة للعرض. وصلت عند آخر السطر، ضل عندي 2 4 5 وقطبتين للعروة. تمام. هلا هون اللي عملته أول شي أنا رفعت لفة، وبعدين عملت الاختصار. هلا هون بشتغل بالعكس، أول شي بختصر، بعدين بلف الخيط. هلا هون عندي 2 لفوق. تمام. قديش ضل عندي؟ 2 4 5. وهلا بعمل خيطي لفوق وبشتغل 1 2 3. هاي 4 والخامسة بخلف. طيب هلا على دور الوجه صرنا. بدي اشتغل قطب خلفيات كلياتهم. هي 2 3 4. هي الخامسة. جينا على اللفة بشتغلها عادي، واللي جنبها خلفية. هيك انا فتحت عروق. شايفة؟ هي. تمام. وصلت هاي العروة، بشتغل بكمل. واخر قطبة امام. تمام. هاي العروة. هلا هون فيك يعني خلص تعتمديها، وفيك تكبريها. تمام. هاي العروة فيكي تشتغلي، وفيكي من جوا العروة. تمام. هاي العروة من جوا العروة بنات تشتغل قطبة خلفية، وبتتركي العروة، عفوا القطبة اللي انتي كنتي شغلتيها بتكملي. شوفي هاي العروة حجمها كتير كويس بيطلع. اشتغلت صبايا 2 4 6. بدي اختم. رح اختم على دور القفا. وهلا بس ختمت، قطعت يعني مسافة. رح برجيكي انا ليش ختمت على دور القفا. قطبتين مع بعض هلا هيك، وترجعيها تشتغلي تنتين مع بعض، وترجعيها تشتغلي تنتين مع بعض. تمام. وممكن قطبة على قطبة والنتيجة وحدة. هذا الشكل. رح اقطع مسافة بنات بس ليبين عليكي الشكل، وقال لك انا ليش على دور القفا اشتغلت هذا الشكل. خلصت صبايا، وهي صرت انا هيك على وجه الشغل. شوفي الختمة شلون، شايفة السنابل صارت على وجه الشغل. على قفا الشغل، مع اني انا ختمت على القفا. تمام. ليش هيك صار معي؟ انا عم بشتغل خلفية بكل الاحوال، يعني على الوجه عم بشتغلها خلفية، على القفا عم بشتغلها خلفية. في حال ختمت على القفا عفوا على الوجه، رح يطلع معي نفس هذا الشكل. ليش؟ لان القطبة خلفية. طيب هلا انت اذا بدك هذا الحرف تشتغلي الختمة على الوجه، أنا بدي هذا الحرف لذلك اشتغلته على الختمة. تمام. خلصنا. هاي بالنسبة للسطر كل متعلقاته. ضل علينا الظهر. عليه هلا أنا صبايا إبري معلقة، رح أركب خيط. تمام. من وين؟ من هون، لأني هون أنا تركت الشغل. من هون رح أركب خيط وأرجع دور القفا وأشتغل. هلا أنا عندي رح أكمل هذا الشغل،
واشتغل مثل ما اشتغلت بالصدر نفس الشغل، ما عدا العراوي، عراوي ما في. راح اشتغل شيالات، وقت اوصل عند الشيالات برجع لكم. تركت انا للشيالات او حسبت حسابي للشيالات راح اترك 10 قطط بكل طرف. بخلص ان شاء الله وبرجع. اشتغلت اول شيالي صبايا مثل ما انك شايفه، لكن ما خلصت، وقفت الشغل وعلقت على دبوس بحيث اني ما اضطر اني اقص الشغل وبعدين اني اغير. الخيط اللي ضل عندي كتير قليل، بدي ابلش بالشيال الثانيه في حال اشوف قديش بدها تكفيني، واوازن لحتى اني اخلص الخيط على التمام بحيث ما اضطر اني افتح بكره ثالثه. بالنسبة للشغل بحكي لكم عن هالتعديلات اللي راح تصير معي، يعني بس أخلص إن شاء الله إذا كفاني أو اضطريت إني أغير. بالنسبة للشغل بدي أنبه على ملاحظة. هلا لما نحن كنا عم نشتغل بالدائري كانت العلامة بوسط الظهر، فلما أنا كنت عم بشتغل في كان عندي طرف هون بالمارينة، كنت لأني عم ببدل اللفة، فطرف كنا عم نشتغل فيه بالقطبة الأمامية، طرف بالخلفية، وبنرجع بنفتل هيك طرف خلفية طرف أمامية. ليش؟ لأني عم نشتغل دائري، والمرنة بالدائري سطر أمامي سطر خلفي. هلا لما فتحت على المستقيم صار فيني بدي اشتغل حصرا يا امامي يا خلفي، فانا كنت تابعت بنفس الطريقة عم بشتغل بحيث اني طرف صدفني امامي طرف خلفي لبين ما وصلت لهون. هون اجباري بدي اوحد الاسطر، فاشتغلت كله خلفي، راح يظهر عندي صدفتها هون بهالمنطقة، بحيث شوفي بده يصير عندك هذا الفارق، لاني دورين اماميات ورا بعض او دورين خلفيات ورا بعض، ومن الوجه الخارجي راح يكون بهذا الشكل. تمام. بتحبي يعني مباشرة ان هون حتى ما تخربطي يعني تشتغلي هذا الشغل، فانا فضلت ان يكون عند مسافة ما بدي اشتغل الريب. طيب هلا انا بنات بدي اكمل الشغل مثل ما قلت لكم. وين وصلت؟ هون بدي اختم، هذا تركته واحسبيني خلصته، تركته وبدي اختم هاي المنطقة لحد ما اخلص. هون يضل عندي 10 قطب اشتغل فيهم الشيالة. طبعا مثل ما سويت على الطرف الاول ختمت على القفا، وراح اباشر بنفس الطريقة. لكن هون شوفي انا حتى ما يصير عندي هيك يعني قطبة طويلة بهذا الشكل، راح اخذ خيط من هاي القطبة اللي على جنب من الشيالة. تمام. هلا هون هذا خيطي بدي افكه. فكيت الخيط. هلا انا باخر البكره عم بشتغل، واول بكره لسه معلق بهي الشيالة بنات. مثل ما قلت لكم بدي اوازن الشغل لحتى يكفيني الخيط. هون عندي القطبة الاساسية، واخذت خيط من القطبة اللي مش شيالة، وراح اعلق خيط واشتغل. هي اول وحدة راح اشتغلها خلفية. وهلا بنات هاي القطبة برجعها وبشتغل الختمة مثل ما ختمت بهداك الطرف. خلصت صبايا انا هيك الختمة مثل ما انك شايفة، وضل عندي 10 قطب بدي اكمل شغل فيهم لاشتغل الشيالة الثانية. هي الختمة بالنسبة للظهر. صبايا الشيالات والحمد لله ما ناقصني خيط، بالعكس زاد معي شوي. الف الحمد لله. يعني تعديلات ما صار عندي. راح اعطيكي طول الشيالة اللي اشتغلتها 16 سنتي. بالنسبة لعرض الافرول اذا كنتي حابة تشتغلي بنفس القياس 27 ونص. بالنسبة للطول الافرول من عند منطقة العراوي لعند منطقة الجمع 29 ونص. تمام. هلا اللي ضل عندي اني اخيط هي المنطقة. رح اقلب على القفا واجمع القطعتين على بعض، اثبت واخيط خياطة مرتبة. اختاري الخياطة اللي انتي بتفضليها وانك تشتغلي فيها. ضل علي كمان اني احط الازرار، وطبعا الازرار بدهم يتركبوا على الشيالات. انا عندي هدول الزرين راح احطهم بهذا الشكل هيك. طبعا هدول الخيوط كلها بدي اخفي وارتب الشغل. شايفه هيك. ضل عندي هدول عندي هالزرين. تمام. ما عندي غيرهم يعني، حتى الحمد لله سائبة الالوان كتير بتشبه. طيب ضل الرتوش الأخيرة بنات. أنا هون أنا عاملة شكل الآيس كريم. اللي بدي أعمله راح أشتغل بونبونات من الصوف.
نفسه. راح اختار قياس على الاغلب. هذا شايفته صغير انا، اذا هيك بدي احط 3، اذا هذا عم بشوفه صغير وهذا كبير، فبدي بيناتهم. راح اشتغل على الأغلب بهالقياس وأقصقص شوي، يعني بحيث إني تعبي هالمنطقة. على الأغلب راح أشتغل 3. على كل هذا الشكل اللي بتشوفوه ببداية الشغل عندي، يعني من الخيوط، من البواقي اللي عندي راح أجمع حسب الألوان وما يشبه. بشوف لسه يعني ماني معتمدة. تمام. ممكن إني أخلط. هلا شوفي هذا مونس، ممكن أخلطه مع الأخضر، ممكن أخلطه مع الكريمي. يعني لسه ماني ثابتة مثل ما قلت لك على ألوان محددة. المهم بدي أختار 3 ألوان وأعمل 3 طابات من الصوف وأحطهم وأثبتهم مثل ما بنثبتهم على الآيس كاب. هذا كل شيء بالنسبة لهالأفرول صبايا. بتمنى إني فدتكم. الصور إن شاء الله بنزلكم إياها على الانستغرام، على صفحة القناة، ولينك جروب أطلب سنارة مع منار على الفيسبوك. كله راح تشوف الصور إن شاء الله بأكثر من شكل. حساباتي كلها بتلاقيها في صندوق الوصف. شكرا كثير لمتابعتكم. بودعكم في أمان الله.